بسم الله الرحمن الرحيم. يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب، يا جليل يا الله يا كريم يا الله، يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله، يا الله يا جليل يا الله يا جليل، يا الله يا كريم يا الله يا كريم، يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا مجيب، يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب، يا مجيب يا كريم يا رقيب يا جليل، الله الله يا الله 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 يا الله، يا جليل يا جليل يا جليل يا الله، يا رقيب يا رقيب يا رقيب يا الله، يا كريم يا كريم يا كريم يا الله، يا واسع الحكيم يا ودود المجيد، يا باعث الشهيد يا حق الوكيل، يا الله هو الله يا الله هو الله، يا حق يا الله يا وكيل يا الله، يا باعث يا الله يا شهيد يا الله، يا واسع يا الله يا حكيم يا الله، يا ودود يا الله يا مجيد يا الله، يا مجيد يا مجيد يا مجيد يا الله يا الله، يا باعث يا باعث يا باعث يا الله يا الله، يا شهيد يا شهيد يا شهيد يا الله يا الله، الواسع الحكيم الودود المجيد، الباعث الشهيد الحق الوكيل، يا واسع الحكيم يا ودود المجيد، يا باعث الشهيد يا حق الوكيل، يا الله هو الله يا الله هو الله، اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين، اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب، يا جليل يا الله يا كريم يا الله، يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله،
كريم يا الله يا كريم، يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا مجيب، يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب، يا مجيب يا كريم يا رقيب يا جليل، الله الله يا الله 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 يا الله، يا جليل يا جليل يا جليل يا الله، يا رقيب يا رقيب يا رقيب يا الله، يا كريم يا كريم يا كريم يا الله، يا واسع الحكيم يا ودود المجيد، يا باعث الشهيد يا حق الوكيل، يا الله هو الله يا الله هو الله، يا حق يا الله يا وكيل يا الله، يا باعث يا الله يا شهيد يا الله، يا واسع يا الله يا حكيم يا الله، يا ودود يا الله يا مجيد يا الله، يا مجيد يا مجيد يا مجيد يا الله يا الله، يا باعث يا باعث يا باعث يا الله يا الله، يا شهيد يا شهيد يا شهيد يا الله يا الله، الواسع الحكيم الودود المجيد، الباعث الشهيد الحق الوكيل، يا واسع الحكيم يا ودود المجيد، يا باعث الشهيد يا حق الوكيل، يا الله هو الله يا الله هو الله، اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين، اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.